اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بحضرتك يا دكتور. احنا وصلنا لفين في المره اللي فاتت؟ انا فاكر انه قلت لك انه في حاجه هنتكلم فيها الجلسه اللي جايه. كنا بنتكلم عن المخلوقيه وعلاقتها بالحاجه المخلوقيه وعلاقتها قلنا ان احنا هتفتح لنا حته الالم واللذه ايوه والطمانينه صحيح. موضوع كبير ده. موضوع بالظبط. انا اظن الجلسه دي يعني ازعم انها يعني ستحدث اثرا في نفسك يعني. الله المستعان. خدت بالك ان انا بدات بالايحاء، فانا اوحيت لك انه الجلسه دي مهمه. طيب. عشان اركز بقى. عشان تركز. قول لي بقى ايه كان سؤال ايه؟ المخلوقيه ايه مدى علاقتها بحاجه الانسان؟ طيب احنا قلنا كوني مخلوق يبقى انا مش خالق، يبقى انا مش مطلق، نعم، يبقى انا مش كامل، يبقى انا ناقص. خلينا اديك مثال. لو رحت اشتريت تليفون من محل، لما تاخد التليفون مش بتبقى فيه بطاريه شويه، مشحون شويه؟ أيوه. لما تفتحه بيبقى مشحون شويه. تلقائيا لما تشتغل ويعدي عليك زمن وتشتغل فيه، تلقائيا هيحصل ايه في البطاريه؟ هتقل. اول ما تقل تلقائيا هيديك اشعار باشحني. طيب يا اما بلايت معين، بصوت معين، كم. ده باختصار الحاجه. كونك مخلوق اذا انت تحتاج. الحاجه دي هي في الحقيقه نعمه، لانك لو ما كانتش عندك التليفون هيطفي ويفصل وهيقطعك عن العالم والاتصال، لانه ما قالكش ان انا ايه محتاج شحن. طيب احنا كده كوني مخلوق اذا انا احتاج. وكوني احتاج هيقودنا لحاجه تانية عامله مشكله عند الناس. ايه؟ كوني احتاج اذا اتالم. طيب هنشرحها. يبقى الاول لان انا مخلوق يبقى انا ايه؟ محتاج. يبقى انا في حاجه، والحاجه هي النقص. فكوني بحتاج تلقائيا هتؤدي بيا الى حاجه تانية. طبعا خد بالك اي حاجه بقولها لازم نسلم بها. يعني لازم اسلم باني كوني مخلوق او مخلوقه يبقى انا في حاجه. وزي ما قلت في الجلسه اللي فاتت، احنا طالع لنا جيل دلوقتي عشان وصلنا لبلوتو وعلشان عندنا شويه اختراعات، هو فاكر انه مش هيحتاج. لا، انت الحاجه عندك موجوده، بل بالعكس كل مالها بتزيد. طيب وده هنتكلم عليه بعد شويه يمكن في حته التوقعات والمعقولات. كوني بحتاج تلقائيا بتألم. الحاجه تلقائيا تؤدي الى الألم. ليه؟ ناخد مثالين جسدي وروحي. الجوع هو ايه؟ حاجه للطعم. تعريفه العلمي هو ألم. هو شعور بالألم. طبعا الجوع شعور بالألم، بس احنا بقى عشان السرف والتخمه اللي عندنا ما بقيناش نستنى لحد ما نتألم. احنا اول ما تيجي سيره الألم والجوع عاده بنفتكر مين؟ اللي في الصومال واللي في المجاعات، صح؟ صحيح. لكن في الحقيقه انا وانت بصراحه كده، هل بنستنى لحد ما نتألم عشان ناكل؟ لا طبعا. احنا بناكل عشان عايزين ناكل، احنا بناكل عشان ندخل الوقت، احنا بناكل عشان ما ينفعش نبقى قاعدين مع بعض من غير ما ناكل. طيب انما في الحقيقه الجوع هو ألم، العطش هو ألم. الألم ده تلقائيا يقابله ايه؟ لذة. ففي ألم الجوع يقابله لذة ايه؟ الأكل مثلا. الشبع. عشان تحصل على لذة الشبع انت محتاج حاجة اسمها الغذاء. واضح؟ في ألم العطش يقابله لذة الارتواء. نعم. محتاج لها ايه؟ مية. طيب او سائل. بالمناسبة طالما جبت سيرة المية، دراسة من سنوات في منظمة الصحة العالمية أكثر من 70% من الناس لا تشرب الماء. هو اللي بتشرب ايه؟ صودا ونسكافيه وقهوة ومش عارف. بيستغنوا تماما عن الماء. تصور؟ لأنهم اعتادوا إنه دايما بيبقى فيه نكهة. مع إنه المية متوفرة وسهلة. يصل الأمر بنا أننا ما بقيناش نقبل المية طعم عشان ما فيهاش طعم. ما هو يا ابني الأصل إنها ما يبقاش فيها طعم. تصور إلى أي درجة تمسخ الفطر والغرائز لدرجة أنها تستبدل الذي هو أدنى بالذي هو خير. طيب يبقى تاني الحاجة متعلقة بالألم، وخدنا لها مثال إيه؟ جسدي. نعم. اللي هو الجوع والعطش والكلام ده. مثال روحي، الحاجة للأنس اللي هي الوحشة. ده ألم. اللذة الأنس. محتاج لها إيه؟ الناس. صحيح. السوشيال ميديا بقى والمش عارف إيه والكلام ده والصحبة الطيبة إلى آخره. حاجة أخرى، حاجة العلم. الألم بتاعها الجهل. أيوه. اللذة العلم. محتاج لها إيه؟ قراءة وسعي وإلى آخره.
حاجة الحرية، الألم بتاعها العبودية، اللذة الحرية، محتاج لها إيه؟ أن تسعى لتحرير نفسك وإلى آخره. نيجي على الحاجة الكبرى التأله، الألم بتاعها أن تشعر بأنك في بعد عن الله، أشعر بالوحدة مثلا. مش الوحدة، حتة الغربة عن نفسك، حتة إنك أنت ما بقيتش راضي عن نفسك، ومع أنك عندك كل حاجة لكن تشعر بأنك مش راضي. ليه؟ لأنك فقدت الأنس الحقيقي نعم. بالله سبحانه وتعالى. في مقابل ذلك لذة الإيه؟ الأنس بالله. وده محتاج له إيه؟ أنك تتواصل، أنك تصل، أنك تصلي. فمقابل كل ألم في لذة. الكلام ده لو فهمناه هنعرف الحياة بتمشي إزاي. ما الذي يوقظ الإنسان من نومه صباحا؟ دفع ألم وطلب لذة. إزاي؟ هو إيه اللي يخليه يسيب السرير والدفى والمش عارف إيه ويقوم؟ بيدفع ألم. ألم إيه؟ ألم خشية الفقر ولقمة العيش وفوات أجر صلاة مثلا، دفع ألم. وفي المقابل طلب لذة اللي عكس كده. أيوه. أنا بقول للناس في المحاضرات مثلا، هو إيه اللي جايبكم تحضروا المحاضرة دي؟ دفع ألم وطلب لذة. دفع ألم الجهل والمرض النفسي والمش عارف إيه، ولذة العلم والصحة النفسية واضح؟ واضح. إيه اللي مخلينا أنا وأنت نجلس الجلسات دي؟ المفروض ان انا بقى في رمضان قاعد مع مراتي وعيالي وانت قاعد مش عارف ايه، دفع الم وطلب لذة. هتقول لي طب يا دكتور انا ممكن افهم دفع المي وطلب لذتي، طب انت تدفع الم ايه؟ صحيح. ايه رايك؟ هسيب لك السؤال ده. ما الذي يمكن ان ادفعه انا عن نفسي كالم؟ الألم انت ترى الناس حولك مش في صحة نفسية، حاسس ان هم بعيدين عن يعني ربنا. دي حته متقدمه شويه ادتني في برستيج يعني، انما لا حاجه اقل من كده. كلامك سليم بس اديني حاجه يعني يمكن اكثر اساسا من كده. تشعر بالغربة شوية وانت برضه متقدمه شويه. بص يا سيدي، دفع ألم إن أنا ماليش بصمة في الوجود. ازاي؟ ده ألم إن أنا بقى شاعر إن أنا ما عملتش أي حاجة، ما قدمتش العلم اللي عندي، ما وجودي زي عدمه. فاكر لما اتكلمنا على الوجود والشخصية؟ أيوة. ده ألم. في مقابله لذة الوجود والبصمة في الحياة، وأن أنا مستخلف في الأرض، ولذة إدخال السرور على قلب مسلم، ولذة إن أنا هنا بقى تيجي الحاجات اللي أنت قلتها، إن أنا اديت للناس علم ومش عارف إيه والكلام ده. في مقابل كل ألم في لذة. إيه المشكلة بقى؟ أن كثير من الناس مش قابلين فكرة إن الدنيا تقوم على الاثنين المتقابلين دول، الألم واللذة. وده هيدخلنا لمعضلة الإيه؟ الشر. لماذا خلق الله الشر؟ ليه؟ أصل كل شر هو عبارة عن ألم. يعني لاحظ معظم اللي بيسألوا عن الشر، هو ليه ربنا خد بابايا في مثلا في رابعة مثلا؟ هو ليه الولد الصغير بيتولد مع سرطان؟ هو ايه ذنب الطفل في سوريا ان يقتل؟ دايما الاسئله اللي متعلقه بالشر متعلقه بايه؟ بآلام. لو الناس فقهوا ان الحياه لا تقوم الا على ألم يقابله لذه هيستريحوا. يفضل قاعده لو اتفهمت، انا اظن ان الجمله دي لو اتفهمت هنستريح. الدنيا لا تخلو من ألم، يبقى على النفس ان تختار اي ألم يستحق. وضحت؟ واضح. كلنا نتألم. أنا في عندي صورة كده كنت طالبها من أخت مصممة، كان نفسي تبقى موجودة بس أوريها لك كده. على اليمين واحد متختخ كده وتخين ومش عارف إيه وقاعد مسترخي ومعاه ريموت، وجنبه بقى بيتزا ديليفري وجانك فود فاست فود ديليفري وقاعد. والصورة جنبيه واحد بيلعب رياضة وفت لكن عرق ومش عارف إيه وتعبان. وفوق اليمين مكتوب راحة تعب، شمال تعب راحة. وصلت؟ اللي على اليمين فاكر نفسه انه مستريح لكن في الحقيقة متعب، والكلام ده هيعرفه بعدين لما ما يعرفش يقضي حاجته، لغاية ما 2 3 يشيلوه. انا جالي واحد في العيادة لما اضطر يخش من الباب اضطر يخش بالعرض. ما يقدرش يخش كده. طيب اهو ده بيقول للتاني اللي بيلعب رياضة، يا ابني ايه اللي انت عامله في نفسك ده؟ تريح نفسك يا ابني ما تريح نفسك. التاني بقى يتفرج عليه ويبتسم بيقول له معلش خليك في اللي انت فيه. اصل اللي هو فيه شوية تعب لكن مآله الى ايه؟ الى راحة حقيقية. لو الكلام ده اتفهم هنعرف يعني ايه انه كل تعب الدنيا لا يساوي شيء في لذة آخرة. لا يساوي شيء، بل قبل لذة الآخرة لذة دلوقتي. كل التعب ده هيروح لكن لازم نعرف انه الألم ده سيقابله لذة.
هخش في حاجه كده متعلقه بالالم واللذه مهمه جدا، والظاهر انه حته الحاجه والالم واللذه والطمانينه هتاخد مننا جلسه تانية، فاستحملني شويه. تمام. لما واحد يسال سؤال زي هو ايه ذنب الطفل انه يتقتل في سوريا ولا في مصر ولا في مش عارف ايه، السؤال ده خطأ في ذاته. ليه؟ اللي بيسال السؤال افترض فرضيه من البدايه خطأ، ان الطفل ينبغي ان يكون مذنبا علشان يتقتل. هو مين قال لك كده؟ هو مش احنا بنقول انا لله وانا اليه راجعون؟ يبقى انا لله، يعمل بقى اللي هو عايزه. ياخدني بقى في حادثه مروريه، في عربيه، في صاروخ بينزل على بيت، في فيروس، بس كانسر، اني لله، ياخذني بالطريقه اللي هو عايزها. مش انا بقى اللي هقول له لا يا رب معلش خدني بالطريقه اللي انا عايزها، ابقى 90 سنه على فراش الموت يعني تستل روحي كده كالشعره من العجين. لا لا لا، انا مش اله، انا عبد. يفضل عليا ازاي اتعامل مع السنن الكونيه واتعامل مع النوازل النفسيه بنوع من السكينه لما تنزل بيه. اما حته ان انا اتخيل ان الحياه هي عباره عن فيلم هوليوودي اللي هي بقى يتولد الولد ويبقى لذيذ ومكلبز ونتصور معاه وتيدي بير ومش عارف ايه، ويكبر شويه ندخله الكي جي، وبعدين يكبر شويه يبقى مراهق ويقفل على نفسه مش عارف ايه، ويخش بقى في علاقه غراميه مع واحده صاحبته من غير ما نعرف. هو مين قال انه هي دي الناتشرال هيستوري بتاعت الولد؟ مين قال؟ هوليوود؟ وايه يعني؟ من قال انه الولد لازم يعيش 90 سنه؟ مش يمكن يبقى مكتوب له انه يعيش سنتين وبس؟ صحيح. ده هيخش بقى في حته التسليم. وبالتالي تصور لو الكلام ده احنا فاهمينه. انا مره كنت بدي دوره تدريبيه، فبقول كده كنت انا في مدينه ومراتي وعيالي في مدينه ثانيه، فانا بقول بكل بساطه كده، بقول لو انا دلوقتي روحت لو وربنا مد في الحياه كده وشفت بناتي بقى في سرايرهم وقبلتهم راحت واحده رفع ايدها كده قالت لي لحظه يا دكتور معلش ترجع شويه كده. قلت لها ايه؟ قالت لي انت قلت ايه؟ قلتها ان انا هروح. قالت لي لا انت قلت لها قصدك ان انا قلت ان لو ربنا مد في الحياه. قالت لي هو انت متصور ان ربنا ما يمدش في الحياه؟ قلت لها هو انت متصوره انه لازم ربنا يمد في الحياه؟ ما هو ده طول الامل. قالت لي وانت مستعد نفسيا قوي كده انك انت ممكن ما تشوفش يعني مراتك وعيالك؟ قلت لها طبعا. بس ده موضوع صعب جدا. صعب بس صح. ما هو الرياضه اللي قلناها قبل شويه صعبه. الراجل اللي عمال بيتصبب عرق ما هو صعب، بس هو الصح، وصاحبنا المدخم هو الغلط. طب انا اقدر ازاي يعني اوصل للمرحله دي؟ يعني ده هنتكلم عليه بقى في التخليه والتحليه. انما لازم اعرف انه طول الامل ده هو اللي تعبني. انا هقول لك حاجه ممكن تبقى صعبه شويه. لما مراتي لما جات لنا مريم، قلت لها بص كده على مريم، شايفاها؟ ربنا هياخد امانته في اي لحظه مباشره. قالت لي عبد الرحمن بس يعني على الاقل سيب اللحظه دي شويه. قلت لها بالعكس، علشان نستمتع بها في كل لحظه نتصور ان تفقد في اي لحظه. انما اللي احنا واقعين فيه ايه؟ ربنا يخليها لك تفرح بيها وتشوفها في الكوشه ومش عارف ايه، فنؤمن نفسنا بالسعاده بعد 30 سنه، ومن هنا لحد بعد 30 سنه نكد كل يوم. تعالي يا بنت مش عارف ايه، جبت مش عارف الشهاده بتاعتك والعلامات والدرجات ومش عارف ايه وسريرك يا جماعه اتبسطوا في حياتكم اليوميه. ده احنا عندنا شعار اذا اصبحت فلا تنتظر المساء واذا امسيت فلا تنتظر الصباح. انا بالشعار ده بتبسط مع بناتي كل يوم، وكل يوم متصور انه شمس بكره مش هتطلع. لو تاملنا الكلام ده هنعرف انه الحياه ممكن نسعد بها وما نخشش في حته الشقاء. يظهر حته الالم واللذه دي محتاجين يعني نتكلم فيها لسه شويه، فلعلنا نكمل غدا لو اذنت لي. معلش ان شاء الله نراك غدا على خير، ونكمل في حته الالم واللذه وما يتعلق بالطمانينه لانها بصراحه مهمه جدا. فنراك على خير غدا ان شاء الله. اشكرك دكتور. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا.